الله الله على الجمال، ايه الاكلات الجميله الحلوه بتاع زمان دي، ياه. وحشتنا الاكلات دي والله. على راي ستي من فات قديم وتاه. الاكلات الحلوه اللذيذه دي ليه احنا بنعملهاش يا ولاد؟ تعالوا بقى نعمل النهارده مع بعض اكله بصاره كده تستاهل صوابعكم كده وتستاهل بقكم الجميل، مع شويه مخلل بقى، مع شويه طماطم مخلله. مش عايزه اقول لكم بقى، يعني هتاكلوا وتشبعوا وتدعوا لي بصراحه يعني. اكله كده من الاخر، يعني أكلة، يعني بصوا بقى، مفيدة وكل حاجة حلوة فيها يعني. حبيت أشارك معاكم الأكلة الجميلة الحلوة دي، وأكلة كده من بتاع زمان وهتعجبكم قوي قوي قوي. وبصوا بقى، يعني هتاكلوا بقى وتشبعوا وتدعوا لي والله. ايه رأيكم بقى في شوية الطماطم المخللين الحلوين دول، وطبق بصرة بقى تاكلوا صوابعكم ورا. بصوا بقى، احنا من نص كيلو فول هنعمل وليمة بصارة. هنعمل ما شاء الله يعني اطباق، يعني عدوا بقى على قد ما تقدروا تعدوا. اول حاجه طبعا، انت لما تكوني ناويه ان انت تعملي البصاره، لو انت ناويه ان انت تعملي البصاره من بالليل وعارفه ان انت هتعملي ايه، ممكن ان انت بقى تغسلي الفول بتاعك وتظبطيه وتنقعيه من بالليل. الموضوع بقى جه طارق كده بسرعه، يعني ايه، على غفله كده، وفكرت ان انت تعمليها. ممكن تغسلي الفول برضو وتظبطيه، بس اهم حاجه تغسلي الفول كويس جدا وتنقعيه في الميه حوالي، يعني ايه، اقل حاجه كده ساعه يعني. من نص ساعه لساعه لساعتين، مفيش مشكله، انت بقى والوقت المتاح معاكي على حسب بقى ايه وقتك وكده. طبعا احنا هناخد بقى نص كيلو الفول الجميل ده، هنغسله غسلة تمام كده تحت الحنفية زي ما انتم شايفين. هنغسله بقى مرة واتنين وتلاتة لحد ما تلاقي ميته رايقة خالص بالشكل اللي انتم شايفينه ده. يعني كل ما تغسلي وتحس ان هي المية يعني معكرة سنة كده، تروحي دلقة المية وحاطة مية جديدة ولحد ما يوصل معاك للدرجة الجميلة دي. دي اهم مرحلة في الفول. يلا نكمل مع بعض. بصوا بقى، احنا الفول بتاعنا بقاله حوالي ساعة كده ايه منقوع في المية. هنبدأ بقى نجهز البصل بتاعنا كده ايه على جنب ونظبطه كده. احنا اول حاجة طبعا هنجيب بصلتين حلوين، نقطعهم بقى شرايح كده او جوليان او اي حاجة انت حابة، يعني عامة البصل فيها او قطع صغيرة، مفيش مشكلة. وحطيت بقى عليه شوية نشا وشوية دقيق وقلبتهم مع بعض كده، ونزلت بقى ايه في شوية زيت بقى على النار كده في الحلة، واقلبهم تقليبة حلوة لحد ما يوصلوا بقى ايه للدرجة الجميلة اللي احنا عارفينها، اللي هو زي البصل بتاع الكشري كده بالظبط. يعني عايزة الدرجة بتاعة البصل بتاعتنا النهاردة تبقى زي بصل الكشري. هفضل بقى ايدي معاه طبعا كده، كل شوية ادخل اقلبه كده واظبط الدنيا معاه، يعني ايه، هفضل اقلب من شوية لشوية كده لحد ما اوصل للدرجة اللي انا عايزاها. بص، انا الطريقة دي اول مرة اعمل بيها البصارة، بس حبيت الطريقة بصراحة، فحبيت ان انا اجرب بقى معاكم الطريقة الحلوة دي، وان شاء الله هتعجبكم برضو وهنطلع بنتيجة حلوة وطريقة يعتبر برضو صحية، وهتعجبكم ان شاء الله في النهاية. انا وصلت طبعا للدرجه دي بقى في البصل اهو زي ما انتم شايفين، تمام قوي كده. هبدا بقى ان انا اطلعه على منديل كده في طبق، وهسيبه بقى مفروض. هو يعتبر ما شاء الله ناشف جدا. هبدا اطلع بقى الكميه كلها زي ما انتم شايفين بقى كده. معايا بقى الزيت بقى ده مطرح البصل. هننزل بقى بالفول بتاعنا بعد ما اتنقع حوالي ساعه او اكتر على حسب ما انت نقعاه، وهديله تشويحه بقى مع زيت البصل ده، يديله طعم وريحه جميله. خليكم بقى معايا كده ايه، نشوف هنعمل ايه، ونقلب الفول كده تقليبه مع بعضها ونكمل. بصوا بقى، انا معايا هنا الفول، حطيته في الزيت بقى بتاع البصل وشوحته زي ما انتم شايفين التشويحه دي. بصوا بقى، يعني هياخد بقى من ريحه البصل في الزيت كده، الزيت هيديه طعم حلو قوي اهو. هشوحه بس تشويحه كده بسيطه. الطريقه دي على فكره جديده، انا حبيت ان انا اشاركها معاكم ونشوف برضو نعملها ونجربها ونشوف هتبقى عامله ايه. انا الاول شوحت طبعا زي ما انتم شفتوا كده البصل في الزيت، وشلت البصل والزيت مكان البصل بقى شوحت فيه الفول كده بالطريقه دي. هنزل بقى بباقي المكونات بتاعتي. معايا هنا زي ما انتم شايفين، معايا طماطم متقطعه، ومعايا توم، ومعايا بصل وجزر وقرن فلفل حامي او بارد على حسب بقى ما انتم حابين. هحط كل المكونات دي كده على الفول بتاعي زي ما انتم شايفين كده. هديله برضو تقليبه مع بعضه كده. هنزل بقى بالخضره. معايا هنا الخضره بتاعتي، معايا شبت، بقدونس، كزبره،
هنزل برضو بالكميه كلها. هديها برضو تقليبه مع بعضها اهو. كل ما الفول يتشوح مع الزيت يديكي نتيجه افضل وطعم احلى. زي ما انتم شايفين كده. كده كله بقى خد تشويحه مع بعضه، وبدأنا بقى نشم الريحه الجميله اهو بالطريقه دي. هنزل بقى بالبهارات بتاعته وبالملح. معايا هنا الملح، ومعايا كمون، لا ده فلفل، وده بقى كمون، ومعايا هنا كزبره ناشفه برضو. وطبعا البهارات على حسب ما انت حابه، يعني اللي تحبي بقى تزوديه ده براحتك. ونديهم برضو تقليبه كده مع بعض. يعني بصوا بقى، يعني شكلها اصلا يعني ايه يفتح النفس من غير اي حاجه. بصوا التشكيله بتاعتها والخضار اللي فيها برضو، ويعتبر كله ني في ني برضو صحي وحلو اهو. اهم حاجه بقى بعد كده، الخطوه اللي بعد كده هنزل بقى بميه سخنه على كل المكونات اللي احنا حطيناها دي. اهم حاجه الميه تكون سخنه معانا. تحط الميه بقى على حسب الكميه بتاعه الفول اللي معاكي. انا طبعا هزود الميه عن كده اهو. هجيب بقى شويه ميه سخنه كمان ازودها. بصوا بقى انا زودت الكميه، زودت شويه ميه كمان بالشكل اللي انتوا شايفينه ده، يعني بيبقى نفس المقدار ده بالظبط. بصوا هغطي بقى عليها تستوي، وبعد كده ايه نشوف بقى هنعمل ايه الخطوه اللي جايه. خليكم معايا. بصوا بقى ده شكلها بعد ما استوت اهو. ده الشكل النهائي بتاعها. كل المكونات بتاعتنا اللي احنا حطيناها استوت مع بعضها اهي ماشي اهي بالشكل الجميل اللي انتوا شايفينه ده. بعد كده بقى انا هسيبها تبرد شويه، وبعد كده هضربها في الخلاط او الهاند بلندر، اي حاجه موجوده عندك، وهنشوف بقى هنعمل ايه في المرحله اللي جايه. اهم حاجه ما تنسوش اللايك يا حلوين، وكومنت حلو كده ايه تشجيعي، عشان نعمل لكم وصفات حلوه كتير واقتصاديه. بصوا بقى انا فرمت البصاره بتاعتنا في الخلاط، او تعمليها بالهاند بلندر على حسب بقى ما انت عندك او الامكانيات بتاعتك، مفيش مشكله. زي ما انتم شايفين بقى كده، حطيت الكميه بقى في حله بالشكل الجميل اللي انتم شايفينه ده. مش عايزه اقول لكم على الريحه بتاعته طبعا. هاخد بقى شويه بصل من اللي احنا عملناهم، هننزل بيهم برضو على البصاره بتاعتنا كده ونقلبهم مع بعض. وانا طبعا سايباها على النار، هتاخد بس هي غلوه بسيطه كده ايه، تبدا بس تبقبق كده من الجناب، يبقى كده تمام. طبعا احنا لا هنحط عليها بقى زيت ولا سمنه ولا اي حاجه، لان احنا عاملينها ومشوحينها في زيت البصل زي ما انتوا شفتوا، فمش محتاجه اي حاجه تانية خالص، مش هضيف عليها اي زيوت تانية خالص. بقت معايا بقى بالشكل ده، خلاص كده بقت تمام. خلاص بقى هرفعها من على النار، وهبدأ بقى ان انا اغرفها في اطباق التقديم، وبعد كده بقى نحط عليها بقى البصل اللي احنا عاملينه الجميل ده، وهوريكم بقى الشكل النهائي بتاعها حلو جدا جدا، وحاجه كده تفتح النفس بجد والله، يعني حاجه من الاخر. بصوا بقى زي ما انتم شايفين بقى بيغلي من الجناب اهو. بصوا بقى يعني ايه، جت هنا بقى اللحظه الحاسمه الجميله، يعني مش عايزه اقول لكم بقى على احساسي دلوقتي وانا بغرف البصاره معاكم يعني. بصوا بقى انا مش قادره اقاوم الريحه ولا المنظر ولا الطعم ولا اي حاجه، يعني والله بجد يعني اكله من الاخر، اكله جميله قوي قوي قوي. طبعا بقى مش هيفهم الاكله دي الا الناس بتوع ايه، مش هقول لكم زمان قوي يعني، بس هي الاكله دي عامه من زمان زمان قوي يعني. بس احنا عشان حضرنا الاكله دي كتير. بالنسبه لاولادنا بقى يعني ايه، ممكن في اللي يعرفها وفي اللي ما يعرفهاش. جيل بقى جديد انتوا عارفينه يعني. فانا مش عايزه اقول لكم يعني على ريحتها وطعمها وحلاوتها يعني، ما شاء الله. فبصوا بقى نص كيلو ما شاء الله عمل لي كميه كتير جدا. يعني انا غرفت الاطباق اللي انتوا شايفينها دي، لسه هكمل بقى تاني، بس قلت بقى ايه ازوق دول كده الاول كده، يعني انا مستعجله بصراحه يعني. دي الاكله الوحيده اللي انا مش هصبر عليها يعني. بصوا بقى اول ما اخلص بقى هقعد اكل على طول، يعني مش هستنى بصراحه يعني. حاجه كده تفتح النفس يعني من الاخر. يعني يا ريت كده تسمعوا الفيديو بتاعنا النهارده بقى، وتقومي بقى تجربي كده، وتقومي تعملي احلى طبق بصاره، حتى لو الاولاد ما بياكلهاش.
اعمليها انت ليكي لجوزك، يعني لجيرانك. يعني انا مش عايزه اقول لكم ان انا ما شاء الله وزعت على جيراني كلهم، وكله اتبسط منها قوي قوي. يعني عملت كميه ما شاء الله حلوه، هوريها لكم برضو كلها. بصوا بقى ما شاء الله، يعني بصوا كميه قد ايه، من نص كيلو فول. يعني نص كيلو فول عمل لي الكميه دي كلها. كلنا وشبعنا واكلت الجيران كمان، وكلهم اتبسطوا منها جدا، لان هي اكله جميله ولذيذه وحلوه قوي. يعني ما شاء الله هي زي ما انتم شايفين. وعملت بقى شويه طماطم مخللين كده حلوين، وطبق المخلل. وسعوا لي بقى كده، وسيبوني بقى ايه على طبق البصاره الحلو ده. يلا مع السلامه.